السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم طريقتي في الشباكيه، شباكيه اقتصادية بلا لوز، بكاس وربع ديال الزنجلان فقط. كنحصلوا على شباكيه غزاله بزاف، كنديروها في الفم كتذوب معلكه كما كتشوفوا، هشيشه كتقيسوها راه كتفرتت ما شاء الله، كتجي فنه. اللي داخلها عندكم ما يقدرش يفرق بينها وبين الشباكيه ديال اللوز. مقومه مزيان، واخا انا درتها اقتصادية واستغنيت على شي حوايج، ولكن راها مقومه وفنه يعني في الشكل ديالها وفي المذاق. غنشارك معكم حتى التشبيكه العجيبة، يعني شباكيه بلا تشباك. التشبيكه هذه ديال المحترفين، وتقدر اي وحده مبتدئة اللي كتغلبها الشباكيه او التشباك ديال الشباكيه تقدر ديرها التشبيكه هذه. غادي نشارك معكم كذلك كيفاش كنخدمها بوحدي بلا عوين وبلا ما تعصبي معاها. يعني الشباكيه ماشي شي حاجة اللي كانت شي حاجة صعيبة وكيخصنا نتعصبوا معاها ونعياو معاها. لا، غنشارك معاكم طريقتي كيفاش كنخدمها وما.